والله العظيم شعب عظيم، ما كان خوف في toute option. شوف، الكرم هو الاول، الشجاعة هو الاول، القباحه هو الاول. ها باش نقولها، القباحه قباحه حنا، ها خصنا شوية برك نعدلوا رواحنا في الجنب. الوطنية ما كانش قد الجزائري. انت ناس تشوف قوافل تاع العسكر تفوت، يبيع الخضرة مسكين، يهز الخضرة تاعو يدفعها للجنود اللي فايتين. يا رجل، وين تلقاها انت هذه؟ وين تلقاها هذه؟ Alors là انت تحب تتعدى على الجزائر. انسى، لازم تقراو شخصية الشعب الجزائري قبل ان تفكروا في ايذائه او التعدي عليه. لازم تقراو شخصية الجزائري. الجزائري لا يخاف الموت، يخاف ربي سبحانه. سبحان الله، نعم. الجزائري لا يخاف الموت، يخاف غير ربي سبحانه، وعنده الحرمة والشرف، خط احمر، الشرف تاعو والحرمة نتاعو والحرمة تاع البلد نتاعو، ومستعد يضحي على البلاد هذه كما ضحاو الاباء نتاعو والاجداد نتاعو. هو.